وهلا والله، السلام عليكم. قبل ما نبدأ لا تنسوا تصلوا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا هذا أول مقطع لي على اليوتيوب، فماني متعود هيك أحكي مع كاميرا face to face، فهمت علي كيف؟ هي أول بداية إلي، إن شاء الله تكون بداية خير. بهالفيديو رح أعرفكم عن نفسي أكثر، رح يكون فيديو شوي قصير، هيك كم دقيقة رح أعرفكم عن نفسي، حقدم لكم خبراتي، شو هواياتي، فبدي اياكم تحضروا المقطع للآخر وما تضيعوا ولا دقيقة. إيه، أنا أعشق شيء اسمه صور مركبة، يعني جرافيك، تصميم جرافيكي. أنا مصمم جرافيكي، بعمل صور مصغرة لليوتيوب وكتير شغلات، شعارات، رح يصير قدامكم بالشاشة. وبنفس الوقت بحب الرياضة، وعندي هواية بتصوير الفلوجات، بالسفر والتصوير. يعني مثل باليوتيوب في جو حطاب، أكتر شخص بتابعه وبحبه هيك محتواه. مثلا يعني أي شخص هيك بيسافر وبيصور وبأكشن وهيك، كتير بحب هالمحتوى، وإن شاء الله رح أحاول أقدم لكم شيء قريب من هذا. وهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، بسبب قلت لكم يعني، وهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. مثل ما قلت لكم هذا المقطع بس تعريف عن نفسي كم دقيقة، وإن شاء الله بالمقاطع الجاية حتكون أطول وحيكون عليها مونتاج أكتر. ومثل قبل ما أدخل على المقطع أصلا كان في صورة تصميم، صورة صغيرة هي أنا عملتها. وبعد إذنكم اشتركوا وفعلوا زر الجرس مشان بس نزلت مقطع يجيكم إشعار، وحطوا like واكتبوا تعليق حلو مشان خليني استمر، بما إنه كان هذا أول مقطع. شكرا لكم، دمتم في خير.